يا شباب حياكم الله. هي انت مستني عيد الاضحى عشان تتفرج على فيديوهات هروب العجول؟ ليه هرب، ليه هرب، ليه هرب؟ هي انت، ايوه انت بتدور على اي حد يجمع لك الفيديوهات دي في فيديو واحد. طب وتتفرج عليها ليه وانا جايب لك اعظم هروب في العالم، هروب الفنان تامر حسني من فيلم الفلوس. وقصه المشهد ده غريبه جدا وملعبكه في بعضها. وحكايه الفيلم ده ان في شنطه فلوس كل اللي في الفيلم بيتخانقوا عليها، بما فيهم تامر حسني وخالد الصاحي وزينة رمضان ومحمد سلام والمخرج والمنتج والمؤلف. واتضح ان الفنان تامر حسني هو اللي معاه شنطه الفلوس في عربيه دفن الموتى وطلع يدرفت بيها، وجري وراه الفنان خالد الصاحي بعربيه مرسيدس كلاسيكيه جدا، وطلع ورا الفنان خالد عربيات جيب الناس ليهم فلوس عنده برضه. وحقيقي وانا بتفرج حاسس ان انا اللي متدين مش عارف ليه. وتخيل العربيات الجيب دي كلها مش عارفه تجيب عربيه دفن الموتى، وشكل الفنان تامر حسني بيطبخ الهروب على نار هادئه. لحد ما طبعا لازم المخرج يعمل حركه كرييتيف ويبقى في اتنين بيعدوا الطريق وشايلين حاجه، بس الكرييتيف هنا انهم شايلين كنبه مش لوح ازاز زي كل مره. او مثلا العربيات اللي بتترسبن وقت ما المطارده شغاله وتيجي تقطع عليك الطريق مش عارف ليه برضه، ولا كأنها لعبه جاتا. واللي مش فاهمه برضه ليه في اي مشهد مطارده لازم يبقى في ناس قاعده بترابيزات في امان الله في نص الطريق عادي وبيشربوا مانجا. ليه بيشربوا مانجا؟ ليه مثلا ما بيشربوش صوبيا بتمر؟ وكعاده الافلام هم بيجروا والمانجا بتستشهد. وتقريبا كده المطارده فضلت لحد قرب المغرب ولسه شغاله. بس الجديد ان المسدسات بدات تطلع، واخيرا يقدروا يوقفوا عربيه دفن الموتى اللي طايره بسرعه شديده جدا تتراوح ما بين 15 ل 20 كيلو في السنه الضوئيه. وهنا سالت نفسي ليه الفنان تامر ما خبطش العربيه اللي قدامه او العربيه اللي وراه عشان يطلع يجري؟ فيقطع تفكيري واحد عنده انيميا نازل من العربيه بمسدس ويضربه في مرايه العربيه يموت بيه انعكاس تامر حسني. قال له انت بتموتني في المرايه وانا بطل الفيلم؟ فالباشا رجع بيه وخبط العربيه اللي وراه والراجل اتكل على الله ورجع تاني يخبط العربيه اللي قدامه عشان يعرف يعدي. ليه يا تامر؟ ليه بجد؟ ليه وانت كان ممكن تعمل ده من الاول وتخبط عربيه واحده مش عربيتين؟ وليه برضه الانسان ده نزل لوحده؟ وليه تكسر باب عربيتك؟ هتعمل دريفتات كده ازاي؟ ليه مصمم تخليني مخنوق؟ وللاسف المطارده تكمل ويخشوا مينا والظابط يقول لهم وقف ويقفوا طبعا للظبوطه. فالبوليس يبدا يدور عربيته اللي هي ايه بقى؟ عربيه دوج يا عزيزي المشاهد. المهم بنكمل اثاره قويه جدا في قلب المينا لحد ما نخش على اذان المغرب وانا قمت اصلي، لحد ما بيقطع الاثاره مشهد كوميدي جدا. محمد سلام كان فاكر ان معاه الفلوس فبيلاقيها اطقم داخليه من التوحيد والنور الله عالفانيلا وبيقول افيه بهدلني ضحك الصراحه. اللي يسرق فلوس البنات يلاقيها في الشنطه كلوتات. هو ابن الله. يا جدعان ما تضحكوش ليه؟ ده يعني الضحك زي ما هو، حتى في حاجه جريت. ايه ده؟ المهم بنخش على العشاء والمطارده برضو لسه شغاله. يعني حضرتك بتتكلم في 5-6 ساعات مطارده بس. فحقيقة انا عايز اعرف عربيات ايه اللي بتفضل قارص على الموتور بتاعها، شوف قارص على الموتور 5 ساعات بحالهم من غير ما تشخر لك. ده انا بروح مصر السخنه بقف في استراحات في نص الطريق. يا عم بلاش دي، بنزينها المفروض يخلص. العربيه دي لو ضربه ستروكس مش هتمشي كل ده. والانقح ان ازاي عربيه دفن موتى وعربيه مرسيدس قديمه بيطلعوا نار من بقهم كده. انا فاكر مره طلعت بعربيتي طلعت المقطم، العربيه جابت مني وش سلندر. والغريب كمان ان تامر حسني بيدرفت بالعربيه والباب مخلوع، ما وقعش ازاي لحد دلوقتي. لحد ما بيجي المشهد اللي بيفهمني الموضوع ده، بيوصلوا الحيطه سد فتامر يفدي الفنان خالد المستيقظ بالعربيه ويطلع يجري. وهنا فهمت ليه الباب اتخلع من الاول، عشان يلحق يجري والعربيه ولعت والفلوس راحت. طب ليه دايما لما عربيتين بيخبطوا في بعض لازم تولع؟ الموضوع ده برضو غريب قوي. واخيرا الحمد لله عقبال ما مشهد المطارده خلص كان شعر ابيض والعربيات الدوج لسه جايه بالسلامه. وفي الاخر الفنانه زينه هي اللي يبقى معاها الفلوس، وطلع في الاخر ان الفلوس دي ورق ابيض. فحقيقه مستر تامر انت بتخليني امسك درع اليوتيوب ده واحطه فوق دماغي عشان قفلت ال100,000. ويجي الصبح وتامر وخالد مصدومين جدا من اللي حصل. انت شايف زي ما انا شايف كده الفلوس بقت ورق ابيض ولا انا اتجننت ولا اتعبيت والله ما حد اتعمى غير الناس اللي تحت اللي مش شايفينكوا دول. وانت ازاي اصلا طلعت فوق والبوليس تحت؟ ومين فين ومين خد ازاي؟ ده احنا خدنا اهم حاجه النهارده. لا يا ريس المشاهد بس هو اللي خد اهم حاجه. احنا بجد خدنا درس عمرنا ما هننساه. واحنا والله اتاكدت ان الفيلم ده لو جه تاني قدامي هكسر الشاشه. اوعدني يا سليم لو ربنا سترها علينا وخرجنا من البلد دي على خير ما نرجعش للطريق ده تاني. يا عم لو خرجت من المينا دي على خير، هو انتوا ضاربين ايه يا جدعان؟ وفي النهايه لما افتكر ان انا اتفرجت على الفيلم ده ما مسامح حالي نهائي، ما مسامح حالي بنوب. والاهم ان قفلت ال100,000 وجالي الدرع يا شباب بفضل ربنا وبسببكم يا اخواتي. وما تنساش كمان في العيد تيجي السكيب روم، هتلاقيني ال4 ايام موجود هناك، وده رقم التليفون لو عايز تحجز، وهسيب لك لينك البيج في اول كومنت. بحبكم في الله وكل سنه وانتم طيبين. سلام يا رجاله.